L'éclairage zéro. دخلة تاع عين مليلة، ها ما كاين حتى ضوء شاعل. فرد واحد en face سونلغاز، en face كابام، باقي كلش طافي. يعني مدينة وكبيرة كعين مليلة وما فيهاش l'éclairage، والله catastrophe. دهاليز. هذا ال centre تاع سونلغاز. En face سونلغاز. ها لا حول ولا قوة.